تعالوا نعمل هاي بيتزا السريعة بالاير فراير من نيوتريكوك بأقل من 4 دقائق. رح نشغلها ونكبس على كبسة بيك، بس على ستارت. رح تبلش تحمي خبز توست، رح أدهنه بزيت زيتون، تقدروا تشيلوا الحواف بس يعني هيك برضه لذيذ. رشة من الزعتر أو الأوريجانو، صوص البيتزا الجاهز أو كاتشاب، كثير من الموتزاريلا حميته إحنا عم نجهز فيها. هلا بتحكي لنا آد فود، هلا بنحط الفود. فليفلة خضراء، حمراء، نقانق، زيتونات، موتزاريلا، آخر إشي أوريجانو. والله هالمنظر هي فعليا بتوسع ل4 بس عشان إحنا 3 بعد 3 شيك عليها. بس 3 دقايق بلشت التحميصة والذوبان. أنا حتركها كمان دقيقة هيك رفع عتب، بعمل فيها كاسة شاي. شوفوا لي بس هالمنظر، بس بدي أفرجيكم تكوي كوي. يلا على سحور على سحور. ما تنسوا إنه هلأ عاملين أوفرات على نيوتريكوك ايرفراير، تقدروا تشوفوها قبل عيد الأم عشان هدية عيد الأم.